جاي. ها شنو صابر؟ انا اسف اسف، في شوية وساخه، جيبه خليني انظف لك اياه، راح انظفه لك بالطرق الاوتوماتيكيه الحديثة. يلا. ها شلون؟ معقم؟ لا ما بالمعقم. ينكت ينكت ويطلع تراب. يقول لي غسله، يقول لي غسله. الله يا الله، لك انا اموت على النساسه، لك اني نازك نازك راس الشارع. هلا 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 هلا، يلا نبلش. السلام عليكم. طبت البانيه البتراء. سلمان بن غصن، تعال ابو تعال. تعال تعال يمي، لك شلون تقول سديت البيبان كلها؟ لك بعرض قفل ضارب وين؟ بعد هاي الجلابية منين طبت؟ احب العرق. ايش تسوي؟ اموت على العرق، اشرب عرق، لك اشرب عرق، لك اشرب عرق. شو تشرب؟ هلا. هلا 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 هلا، نقله للخلفيات. هلا هلا هلا، لك تبيع القارة لو ما تبيعها، صدقني هذه الفرصة ما تعوض. اسمعنا. شنو؟ اسمع ابو الخمس. نعم. فرصة درس اضافي، ما بيع القهوة يعني ما بيع. نبيعها بسيطة، هذه القهوة ما تسوي فلسين ونص، بس انا اشتريها منك بكوم دنانير. عرق. ضعوفه. احب العرق. ضعوفه. لك احب العرق، لك احب العرق. انا على ابوك يا ابو حتى القهوة. بس. ولك العب. لا. هلا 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 هلا، شلون بيت مشمول بالترحيل. شوف لك انا دماغي يقول لي لا تبيع القهوة، احنا نبيعها. صدقني هذه الفرصة ما تعوض. ايش طاع؟ انت غير وقت مصير خير. ثاني شوية معوض. قام يزاد. تمشي لك شنو هذا كلب بوليسي بس ايش مو يجي. هلا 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 بسلمان، يلا يلا هلا هلا هلا. لك البيت مالتي، لك البيت، لك ها شنو؟ السلطة واهلك، لك هذا وين خلاه بالوريد؟ احب العرق. ايش تسوي بابا؟ اشرب عرق. دخل نشرب. اشرب عرق. دخل نشرب. اشرب عرق. نشرب هاي لقام ابن اللقام. لك اشرب عرق. بس بس شوف الناس شلون عايشين. لا يلعبون بالفلوس، ليه؟ يسافرون لاوروبا. انهجم بيدك يا من الصخمس، وانت هم مسافر وياهم لاوروبا. طبعا عاد مثلك. هسه اللي سمع يقول مقطع المطارات كلها من 417، وهو ابعد دولة مسافر لها هنا للصدريه. الله يا الله يا جماعة، هذا امه ما كانت حامل بيه، كانت بيدها حبايه.